هنعمل النهاردة بسكوت سابليه. بسكوت السابليه سهل خالص، مش بياخد وقت ولا مجهود، ويعتبر بسكوت اقتصادي. مقدار واحد بيعمل كمية حلوة، وتزيينه سهل خالص، مش بياخد برضو مجهود ولا بياخد تكاليف كتيرة. شوية شوكولاتة هنعمله بالطريقة الحلوة دي. يلا بينا. المكونات معايا 3 كوبايات دقيق، عليهم رشة ملح، معايا بيضة عليها كيس فانيليا، معايا كوباية زبدة، معايا نص كوباية سكر بودر. هضيف كل المكونات دي في الكبة. بنزل الدقيق، وبعدين احط نص كوباية السكر البودر، احط كوباية الزبدة وكمان البيضة، واحطه كله وهضربه في الكبة لحد ما يدينا عجينة متماسكة. الزبدة هنا كانت في التلاجة، يعني حطيتها 10 دقايق في التلاجة، يعني جامدة شوية مش سايحة. هضيف كله كده واضرب المكونات دي كلها مع بعض. وهنا شغلت الكبة لحد ما تلم معايا، ما بتاخدش وقت، دقيقتين 3 وتكون كونت معايا عجينة حلوة متماسكة. لو العجينة سايحة معانا ممكن نحطها في التلاجة 10 دقايق وبعدين نشتغل فيها. الجو كان حلو والعجينة متماسكة، فنزلتها كده على كيس تلاجة، فتحت كيس تلاجة وهشتغل فيها على طول. هلم العجينة كويس وبعدين اجيب النشابة وابتدي افردها واشتغل فيها. عشان نسهل فرد العجينة بنحط كيس من فوق كمان ونفرد آه، العجينة بسمك رفيع شوية، ما نخليهاش تخينة قوي، عشان احنا لما بنحشي البسكوت بنحط بسكوتين فوق بعض، يبقى سمك معقول كده، ولا تخين ولا رفيع. بجيب القطاعات، عندي طقم القطاعات فيه بيضاوي وفيه دواير وفيه قلوب. هقطع العجينة كلها، واللي يفضل منها بلمه واعمله افرده تاني واقطعه. بجيب بلبلة صغيرة كده واعمل فتحة في النص. وكمان احنا مش بنعمل فيه كل، يعني مش كله بنعمل فيه فتحات، بنعمل فتحة في واحدة ونسيب واحدة عشان لما نشكلها تبقى واحدة مقفولة وواحدة مفتوحة. بعد ما خلصتها وقطعتها كلها وحطيتها في الصواني، طلعت معايا كمية حلوة. هدخلها في فرن درجة حرارة 180 درجة، واكون مسخناه قبلها ب10 دقايق، واسيبها لحد ما تاخد لون ذهبي. وده شكلها بعد ما خرجتها من الفرن وخدت اللون الحلو ده، وتكون مستوية من فوق ومن تحت. يعني خدت في حدود نص ساعة كده في الفرن، وطبعا الوقت حسب سخونية الفرن بتاعنا. بعد ما البسكوت برد هنجيبه بقى نزينه. معايا نوتيلا، وجبت كمان شوكولاتة سيحتها على حمام بخار، وبعدين حطيت عليها معلقة زيت وقلبتها كويس لحد ما ساحت. انا طبعا بفضل اعمل البسكوت احشي، ان كان بسكوت او لانكشاير او اي حاجة بحشيها بالنوتيلا، عشان النوتيلا مش بتخلي البسكوتة تطرى. فبفضل النوتيلا عن المربى، اللي بيحب المربى ممكن يحشي مربى. بحط شوية نوتيلا في النص واقفل البسكوتة، وباخد البسكوتات الصغيرة حطيتها كلها في الشوكولاتة، غطستها في الشوكولاتة، وفي الاخر خالص الشوكولاتة اللي فاضت معايا من التزيين حطيتها في كيس تلاجة، وعملت خطوط كده على البسكوتات كلها. وده شكل البسكوتات بعد ما خلصتها وزينتها. انا زينتها حاجة بسيطة كده، يعني من غير تعقيد ولا حاجة. حبيت اسهل عليكم الطريقة والتزيين، وطبعا التزيين ده حسب الذوق الشخصي.
يا رب الفيديو يكون عجبكم، ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير واشتراك في القناة. فعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. شيروا الفيديو لاصحابكم عشان يوصل لعدد كبير من الناس. اشوفكم على خير. باي باي. صباح الخير او مساء الخير على حسب الوقت اللي هتشوفوا فيه الفيديو. تعالوا النهاردة هنعمل كحك بطريقة حلوة كده، وهنعمله بالسمنة المغلية، مش هنعمله على البارد، وكمان هنعجنه بالمية. كحكة كده بصراحة مستوية وهشة وخفيفة. شايفين قلبها عامل ازاي ودايبة ازاي، هشة خالص وخفيفة وطلعة تحفة. تعالوا شوفوا معايا الطريقة وشوفوا المقادير بتاعتنا. تعالوا قبل ما نبدأ نعجن الكحك، هنعمل الحشوة بتاعته عشان تبرد على ما نعجن الكحك. هنعمل عجمية نحشي بيها الكحك. العجمية دي عبارة عن ايه؟ معلقة سمنة بتسيح، واروح ضيفة عليها معلقة دقيق واقلبها كده ثواني تتشرب السمنة، واضيف عليها معلقتين كبار سمسم بالشكل ده واقلبها كويس. هقلب فيها دقيقة كده وبعدين نضيف عليها نص كوباية عسل نحل. وبعد ما ضفت نص كوباية عسل النحل كده هبتدي اقلب كويس لحد ما يتقل معايا واسيبه بقى يبرد، ونحضر لعجينة الكحك. هنبدأ بأول مكونين معانا النهاردة في الكحك: كيلو دقيق ونص كيلو سمنة سيحتهم يا دوب كده يعملوا فقاعات. جبتهم على طول كبيتهم على الدقيق، والدقيق ده من غير اضافات. لسه هنحط الاضافات كلها بعد ما الدقيق يبرد. ما ينفعش نحط الاضافات التانية زي بيكنج باودر وخميرة قبل ما الدقيق يبرد معانا عشان الخميرة ما تبص. هبتدي بقى اقلبه كويس لحد ما الدقيق كله يتشرب السمنة، واسيبه على جنب يبرد، وبعد كده نعمل الحشوة اللي احنا هنحشي بيها الكحك. هنركن الدقيق بالسمنة يبرد شوية، وبعد كده نشتغل في العجمية. العجمية بعد ما بردت كده وتماسكت بقت حلوة، هنبتدي نكورها كور صغيرة كده على قد الحشوة. وعايزة اقول لكم على حاجة: احنا ممكن نعملها من غير حشوة، وممكن نعملها بأي حشوة تانية انتوا تحبوا تعملوها بيها. ينفع نعمل الكحك بسمنة وزيت، ينفع. ممكن نحط كوباية سمنة وكوباية زيت. بعد ما الدقيق والسمنة بردوا معايا، هبتدي بقى ادعك الدقيق مع السمنة بالطريقة دي، و10 دقايق ربع ساعة، عشان يديني كحكة ناعمة كده وهشة وتبقى دايبة كده، ما تبقاش ناشفة. شايفين من كتر الدعك فيها بقت ناعمة ازاي؟ عايزين نوصل فيها للمرحلة دي عشان تبقى الكحكاية بتاعتها ناعمة وهشة وحلوة. هنبتدي بقى نضيف الحاجات اللي احنا هنحطها بعد ما خلصنا المرحلة دي. معايا معلقتين نشا. النشا برضو حلو في البسكوت وفي الكحك. ومعايا نص معلقة بيكنج باودر، ومعلقتين سكر مطحون معاهم معلقة صغيرة محلب. والمحلب حلو جدا في الكحك، واللي ما عندوش محلب يستعمل ريحة كحك، واللي ما عندوش ده ولا ده ممكن يحط معلقة صغيرة فانيليا. ومعايا كمان ربع كوباية مية كنت حاطة عليها نص معلقة صغيرة خميرة بختبرها. وهحط كمان نص كوباية تاني، يبقى انا عجنت بالسوائل اللي انا عجنت بيها 3/4 كوباية، كله على بعضه 3/4 كوباية. وهلم العجينة لم كده بالسباتولا، مش هعجنها. الكحك والبسكوت مش بيتعجن. ومقادير السمنة انا عايرت بالكوباية المعيارية كوبايتين، يعني نص كيلو. وهلم العجينة كويس بالشكل ده.
لو العجينة ناشفة معاكم قوي ومشققة ممكن تزودوا شوية مية صغيرين. هي العجينة لمت معايا وبقت كويسة ومش مشققة، حلوة قوي. نبتدي بقى نشكل في العجينة. بجيب قطعة العجينة ادورها كويس على ايدي وبعمل لها فتحة عشان احط فيها الحشوة، ولازم نقفل على الحشوة كويس عشان ما تسحش وتنزل في الصينية تطلع من العجين. خلي بالكم الخطوة دي كويس. وهبتدي بقى بمنقاش واعمل الرسومات الحلوة بقى بتاعتكم اللي انتوا بتحبوا تعملوها. انا عملت اي رسمة كده وخلاص بس طلعت حلوة. وكمان هوريكم طريقة تاني بالمكبس. بنجيب العجينة ونحط فيها الحشوة وبحطها في المكبس. المكبس طبعا سهل خالص، يعني اللي عنده المكبس هيسهل عليه كتير. وده منظر بقى الصواني بعد ما خلصتها. هنخبزها على درجة حرارة متوسطة زي الغريبة بالظبط، ما نسخنش الفرن قوي. شايفين شكلها بعد ما طلعت من الفرن؟ مستوية طبعا وحلوة، بس هي التصوير مطلعها بيضة، بس هي واخدة لون اشقر حلو ومستوية من فوق ومن تحت. شايفين شكلها حلو ازاي؟ رصيناها في العلب وبقت قمر كده. بجد طلعت حلوة قوي، ناعمة جدا، وانا وريتكم في اول الفيديو هشة وناعمة وحلوة. امشوا بس انتوا على الطريقة، نفس الطريقة ونفس المقادير، هتطلع معاكم حلوة جدا جدا. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير واشتراك في القناة. شيروا الفيديو لكل اصحابكم، ولو عندكم فيسبوك اعملوا لنا متابعة عليه بنفس الاسم، اكلات سريعة ولذيذة من مطبخي. اشوفكم على خير، باي. صباح الخير او مساء الخير على حسب الوقت اللي هتشوفوا فيه الفيديو. مكملين مع بعض طبعا سلسلة النواعم بتاعة العيد، والنهاردة هنعمل الغريبة بشكلها الجميل ده. سهلة وبسيطة خالص، بس خليكم معايا لاخر الفيديو عشان في ملاحظات هقولكوا عليها. مكونات الغريبة عندي سهلة وبسيطة خالص. كوباية سمنة بلدي او سمنة الموجودة عندكم في البيت، وعندنا كوبايتين دقيق ونص كوباية سكر ومعلقتين لبن بودر. ينفع نعمل الغريبة بالزبدة؟ لا، ما ينفعش نعملها بالزبدة عشان الزبدة فيها سوائل، والغريبة ما ينفعش يتحط فيها سوائل. تمام، يعني هي بتتعمل بسمنة بس، سواء سمنة بلدي سمنة نباتي اللي موجود في البيت نعمله. هجيب بولة وانزل فيها كوباية السمنة، واجيب بقى المضرب كهربائي مضرب يدوي، بس اهم حاجة نضربها كويس لحد ما لونها يبقى فاتح كده وتبقى كريمية. ضربت السمنة شوية لحد ما لونها بقى فاتح كده وبقت كريمية. هبتدي اضيف عليها السكر. ويا ريت لو هنعمل نطحن السكر في البيت نطحنه كويس وننخله، يا اما نشتري سكر جاهز من بره مطحون جاهز عشان بيبقى انعم من كده. هي بتاخد معانا شغل شوية عشان تدينا نتيجة حلوة ما تشققش معانا. وهقول لكم على حاجات يعني هقول لكم على معلومات ما تخليهاش تشقق معانا، والسوا بتاعها هيكون ايه. هفضل اضرب فيها شوية كده لمدة ربع ساعة، وطبعا بريح المضرب عشان ما يتحرقش معايا لحد ما القوام بتاعها تديني قوام حلو كده، تبقى كريمية وعاملة زي الكريمة اللي احنا بنزين بيها الجاتوهات. وشوف القوام بتاعها بيبقى عامل ازاي. انا لو ميلت الاسباتولا كده ولا كده مش بتقع منها. هفضل احط الدقيق بقى واقلب بالتدريج واحدة واحدة. هقلب تقليب، مش هعجن. وتملي الحلويات مش بتحتاج عجين معايا، بتحتاج تقليب بس. بلم العجينة بالشكل ده لحد ما الدقيق كله يختفي، وبعد كده هبتدي اعجنها. مش هعجنها، هلمها بايدي. انتوا شايفينها كده مفرولة، مش هتلم، لا هتلم معانا. هي شوية كده هتلاقيها لمت. اول ما اشتغل فيها بايدي كده وتسخن هتلم على طول.
وهتبقى عجينة حلوة ومش مشققة، وهوريكم كمان. وبعد كده هنحطها ساحت، شوفوا ساحت في ايدي ازاي وبقت حلوة واتلمت كويس. هنحطها في التلاجة ربع ساعة او 10 دقايق ونشتغل فيها. شايفين العجينة مش مشققة كده؟ تبقى العجينة ايه، كويسة معايا وزي الفل. هنا بعد ربع ساعة خرجت العجينة وابتديت اشكل فيها بالشكل ده. شايفين مفيش اي تشققات فيها، عجينة حلوة جدا، محتاجتش دقيق معايا. يعني هما الكوبايتين بالظبط على نفس المقادير، ولا حطيت دقيق ولا زودت ولا نقصت. وابتديت اشكلها واحط عليها زينة كده من فوق، خرزة زينة. لو مش عايزين تحطوا اي حاجة عادي مفيش مشاكل. وكمان هقول لكم على ملاحظات حصلت معايا في اول صينية في التسوية بتاعتها، وكمان في الرصة بتاعتها. ده شكل الصينية بعد ما خلصتها، وانتم ملاحظين ان انا مزنقاها. وياريت على كده وبس. ده انا نسيت اهدي الفرن، سويتها في فرن عالي. فتعالوا شوفوا معايا اللي حصل لها ايه. شايفين بقى شكلها طلع ازاي؟ الطروف بتاعتها طلعت حلوة عشان مش متزنقة، يعني شوية مش مشققة، بس في النص عشان زنقتها. وكمان الفرن كان سخن في البداية ونسيت اهديه، شققت. فباقي الصواني انا وسعتها وهديت عليها النار. شايفين طالعه حلوه ازاي؟ فالغريبه خلي بالكم منها، ما تتسواش على درجه حراره عاليه، لازم الفرن يكون وسط حراره. واسيبها بقى براحتها في الفرن من 20 دقيقة ل30 دقيقة لحد ما تستوي براحتها على نار هادية عشان ما تشققش. انا قلت حبيت اوريكم الملاحظات اللي حصلت معايا. انا مش بصور فيديو وخلاص، انا بعلمكم وبعرفكم الملاحظات اللي بتحصل ايه. وده شكلها بقى النهائي بعد ما حطيتها في ورق كده وحطيتها في الاطباق. يا رب تكونوا استفدتوا من المعلومات اللي انا قلتها، واحنا بنتعلم كلنا من بعض، مفيش حد كبير على التعليم. ويا رب الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير واشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد، وشيروا الفيديو لاصحابكم. اشوفكم على خير. باي باي. صباح الخير او مساء الخير على حسب الوقت اللي هتشوفوا فيه الفيديو. كل سنة وانتم طيبين اولا. ويا رب كده يعود عليكم الايام بخير. هنبدأ نعمل مع بعض سلسلة النواعم بتاعة العيد، وهنبدأ بالبيتي فور، وقريب هنزل لكم باقي الفيديوهات. معنا البيتي فور طريقته سهلة وبسيطة خالص، وانا بدأت بمقدار واحد، واللي عايز يعمل زيادة بيضاعف الكمية. يلا بينا نشوف المقادير والطريقة. مقادير البيتي فور: عندي بيضة، وكوباية زبدة بدرجة حرارة المكان، كوبايتين دقيق، نص كوباية سكر بودر ولازم يكون مطحون كويس، وفانيليا. هجيب بولة احط فيها الزبدة، كوباية الزبدة، ابتدي اطريها شوية عشان بتبقى ناشفة. هطريها شوية بالشكل ده عشان اعرف اضربها بالمضرب الكهربائي، وهبتدي اضرب فيها لحد ما لونها يبقى فاتح معايا ويتضاعف حجمها. هتبقى معايا بالشكل ده كده. احط عليها السكر البودر، نص كوباية السكر، بنزل الحفان كده عشان اعرف اكمل، واحط عليها نص كوباية السكر، اقلبها تقلبتين كده عشان السكر ما يطرش في وشنا، وبعد كده اكمل ضربه بالمضرب الكهربائي. بضرب شوية كتير وبريح الخلاط وبضرب تاني لحد ما السكر ينعم معايا وقوام العجينة يبقى هش وحلو. بجيب البيضة مع شوية فانيليا وبحطها واضرب كمان شوية كمان، يعني في حدود 5 دقايق بعد ما احط البيضة. وهبتدي احط الدقيق بالتدريج، واحنا بنحط الدقيق بنلم مش بنعجن، يعني بنحاول نخلط الدقيق في العجينة من غير ما نعجن زي العجين. يعني ده بسكوت او بيتي فور ما يتعجنش زي العجين،
بنقلبه تقليب بس، ندخل الدقيق فيه. هنا كملت بايدي، لميت العجينة بايدي وهبتدي اقسم العجينة نصين، احط معلقتين كاكاو على العجينة التانية، ودي هحط باقي الدقيق، كنت سايبة في حدود معلقتين 3 دقيق. وهقول لكم كمان العجين المقادير عندي ممكن تحتاج اكتر من كوبايتين دقيق على حسب نوعية الدقيق اللي احنا بنستعملها. انا الدقيق ده خد معايا معلقتين كمان في العجينة دي، ومعلقتين في العجينة التانية اللي هي بالكاكاو، يعني على حسب نوع الدقيق احنا بنتعامل. لقيتوا العجينة كويسة في ايدكم يبقى كده تمام. انا عندي جبت كيس حلواني وهبتدي اشكل بيه العجينة. وطبعا تشكيل العجينة ده يعني في حاجات كتيرة لتشكيل العجينة، اي قمع عندنا هنعرف نشكل بيه. انا هوريكم برضه عملت بقمع عادي صغنن كده من غير كيس الحلواني واداني اشكال حلوة. ولو عندكم مكبس بتاع البيتيفور هيسهل عليكم برضه، لانه سهل جدا وفي اشكال حلوة. حبيت اوريكم اهو قمع صغنن خالص، وبيديني برضو نفس الرسومات اللي انا عملتها بالكيس. يعني مش هنغلب لو ما عندناش كيس حلواني او مكبس، اي قمع صغير هنعرف نشكل به العجينة. وبعد كده نعمل الرسومات اللي احنا عايزينها. انا عملت زي خرز صغنن كده من نفس العجينة وشكلت بيه. وبعد كده نحطها ندخلها في فرن 180 درجة. انا نسيت وما صورتش وهي في الصينية بعد ما طلعت من الفرن، فضيتهم على طول في الطبق لحد ما بردوا، وهنبتدي نزينهم مع بعض. سيحت شوكولاتة على حمام مية سخنة، شوكولاتة بيضة وشوكولاتة بني. وبعدين الشوكولاتة البني انا حطيت معاها معلقة زيت، لكن الشوكولاتة البيضة مش هنحط معاها حاجة عشان بتفصل والزيت بيطلع فوق وبيبقى شكلها مش حلو. هبتدي زي احشيها بقى شوكولاتة في النص، ممكن نحشيها مربى، بس لو مش هتقعد معانا لو هناكلها على طول نحشيها مربى. ده شكل قمع تاني انا عملته بس ما صورتوش، كنت خايفة يطلع مش حلو معايا، بس بصراحة طلع تحفة. وزي ما قلت لكم كده اللي هياكلها على طول يعملها يحشيها مربى، اللي هتقعد معاه فترة بلاش يحشيها مربى عشان ما تبقاش طرية. هخلص الكمية كلها واوريكم الشكل النهائي بتاعها. وهنا انا الشوكولاتة البيضة فاضت معايا، فجبت بقى انا عملت شوية بالفرماسيل والشوكولاتة وجوز الهند، وشوية الباقيين قلت اعمل اختلاف فيهم شوية، فعملت لهم خطوط كده بالشوكولاتة البيضة. وطبعا التشكيل ده التزيين ده حسب رغبته. وده الشكل النهائي بعد ما زيناه بالطريقة ديت. والتزيين ده طبعا حرية شخصية، وممكن نسيبه كده من غير تزيين، شكله هيبقى حلو برضه وطعمه بيبقى حلو. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير واشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد، وشيروا الفيديو لاصحابكم، اكيد هيفيد الكل. اشوفكم على خير، باي باي. كل سنة وانتم طيبين. يلا هنعمل بقى نواعم العيد، هنعمل البسكوت، وعايزين تعرفوا كل الاسرار بتاعة البسكوت وازاي تطلع العجينة حلوة بالشكل ده ما تبقاش مقطعة معانا.
طرية كده وسلسة، بتتقطع معانا بكل سهولة، والبسكوت بتاعها بيطلع حلو بالشكل ده. تابعوني لاخر الفيديو هتعرفوا كل الاسرار. وتعالوا يلا بينا احنا نشوف المقادير معانا ايه والطريقة. يلا بينا. مقادير البسكوت معايا: كيلو الدقيق هياخد 5 بيضات، ونص كيلو زبدة، معايا مع كوبايتين سكر بودر، ومعايا فانيليا وبيكنج باودر ونشادر. النشادر والبيكنج باودر هاخد منهم معلقة كبيرة ممسوحة، والفانيليا هحط كيسين على البيض. بالمضرب الكهربائي هنضرب الزبدة لحد ما تبتدي تبيض معانا وتنعم شوية، ولو ما عندناش مضرب هنشتغل بايدينا. اول ما توصل معايا للشكل ده، تبقى ناعمة كده وهشة شوية، هنبتدي ننزل بالسكر البودر. هحط كوبايتين السكر البودر بالتدريج، مش هحطهم كلهم مرة واحدة، هحط شوية شوية، واول ما يتخلطوا ويختفوا مع الزبدة وهكمل ضرب فيها لحد ما تديني تبقى كريمية كده وهشة. هبتدي اضيف عليها البيض وباقي المكونات. بعد ما ضربت السكر والزبدة كويس مع بعض واتأكدت ان السكر داب كويس مع الزبدة، هبتدي اجيب البيض وانزل واحدة واحدة كده، بيضة بيضة وتختفي، احط التانية. منحطهمش كلهم مرة واحدة، نحط واحدة واحدة وبعدين نضرب كويس لحد ما تختفي. ابتدي احط التانية واضرب برضو كويس، وهكذا لحد ما اخلص ال5 بيضات بالشكل ده. وبعد كده هجيب معلقة نشادر، معلقة كبيرة ممسوحة، هضيفها على الدقيق. هجيب معلقة بيكنج باودر برضو كبيرة ممسوحة، وهنخلها كويس على الخليط اللي معايا، اللي هو الزبدة والسكر والبيض. وضفت معلقتين كبار نشا، بس الكاميرا ما جابتهمش. وهبتدي اخلط الدقيق، هضيف الدقيق شوية شوية واخلط بالسباتولا لحد ما يتقل معايا. هخلط بايدي، واحنا هنا مش بنعجن العجينة جامد، احنا بنلمها لم. وضفت كمان رشة صغيرة ملح. بنلم العجين لم. انا هنا مسرعة الفيديو، بس انا بلم بالراحة لحد ما الدقيق كله يختلط بالعجين ويديني عجينة كده. المقادير بتاعتي كلها مظبوطة، محتاجتش دقيق. طبعا هي هتبقى ملزقة معايا وانا بعجنها. هسيبها شوية 10 دقايق، هلاقيها تماسكت وبقت حلوة كده بالشكل ده، مش ملزقة. عجينة طرية وسلسة كده. لو ما عنديش مكنة وبشتغل بالقمع مش هتتعبني، هتنزل بسهولة كده. تشكيلها حلو، شايفين عاملة ازاي جميلة خالص. ما بتتعبنيش وانا بنزلها من القمع، حتى لو مش عندي مكنة هعرف اشتغل في البسكوت. هنا طبعا تشكيل المكنة برضو، العجينة عشان طرية وحلوة مش بتتكسر معايا، مقاديرها مظبوطة وحلوة. وده شكله بعد ما خلصته. ده البسكوت اللي عملته بالقمع. وهوريكم بسكوت المكنة. يعني المكنة فيها مواس كتير، وممكن نستخدم اي حاجة فيها بتطلع شكلها جميل. هندخله على فرن درجة حرارة 180 درجة على الرف اللي في النص. هيستوي من فوق وتحت مع بعض ويطلع بالشكل الحلو ده. اول ما ياخد اللون الذهبي نخرجه على طول، ما نسيبوش يطول في الفرن ويتحرق مننا. شايفين شكله طالع حلو ازاي. بعد ما خلصنا بقى رصيته في علبة كده بالشكل الحلو ده. طلع بسكوت جميل جدا، هش وناعم خالص. شايفين ناعم ودايب خالص، بيتكسر معانا يعني لما نيجي نكسر البسكوتة بتتكسر بسهولة خالص، لانه دايب كده وحلو في نفس الوقت، مقرمش وناعم. لو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. شيروا الفيديو لاصحابكم.
اشوفكم على خير، باي باي. وصفتنا النهاردة سهلة وبسيطة، واحدة من أحلى البسكوتات اللي بنعملها في المناسبات والأعياد. هنعمل النهاردة مع بعض بسكوت اللانكشاير. والبسكوت ده سهل خالص، مش متعب في عميله. مكوناته موجودة عندنا في كل بيت، يعني اقتصادي وسهل وحلو جدا. وتعالوا يلا بينا هقولكوا ازاي نعمله ويطلع معانا ناعم وحلو، وازاي نزينه، وهقولكوا كمان على طريقة التزيين. هقولكوا ما نحط ايه في التزيين وما نحطش ايه، عشان البسكوتة تفضل مقرمشة معانا ما تطراش. يلا بينا نشوف الطريقة والمقادير معانا ايه. مكونات اللانكشاير معايا: كوباية وربع دقيق وعليهم نص كوباية نشا، معايا نص كوباية سمنة، معايا بيضة وعليها فانيليا. هنا انا ضفت النص كوباية النشا، ودي تلت كوباية سكر بودر، ومعايا رشة ملح، ومعايا معلقة صغيرة بيكنج باودر. هجيب المضرب وهبتدي اضرب في السمنة لحد ما لونها يبقى فاتح معانا. اول ما لون السمنة يبقى فاتح كده معايا هضيف تلت كوباية السكر، وهكمل ضرب لحد ما تبقى كريمية كده وهشة. اول ما تبقى معايا بالشكل ده هضيف البيضة وهضرب كويس لحد ما تندمج مع السمنة والسكر. وبعدين هضيف الدقيق. الدقيق معايا كوباية وربع دقيق ونص كوباية نشا، وعليهم رشة ملح، ونص معلقة صغيرة بيكنج باودر. وطبعا هنا هلم بالسباتولا لحد ما يديني عجينة قوامها حلو. لا، هو هنختبر العجينة، يعني نعمل واحدتين كده ونحطهم في الفرن. لو سايحة معانا يبقى هنزود معلقتين دقيق. العجينة ناشفة وطالعة مشققة يبقى هنضرب معلقتين سمنة ونضيفهم على العجينة. تمام. انا كده لميتها بالسباتولا. هلم العجينة وهشتغل فيها على طول. لو الجو حر عندكم ممكن تحطوها في التلاجة 10 دقايق. الجو حلو اشتغلوا فيها على طول. انا هنا العجينة كويسة. هبتدي اخد كور، اقطع قطع صغيرة كده واعملها كور. بالنظر بقى نعمل كل الكور متساوية زي بعض. لو عندنا ميزان ممكن نوزن القطع على الميزان ونعملها كلها زي بعض، عشان التزيين لما نيجي نزينها يبقى الكور متساوية كلها مع بعض. هنقطع كده وندورها على ايدينا، مش هنبططها، زي ما بندورها كده هنحطها في الصينية. وده شكلها بعد ما خلصتها. هدخلها الفرن، ولازم اكون مشغلة الفرن قبلها ب10 دقايق. اول ما تاخد اللون الذهبي هخرجها على طول. بعد ما خرجتها من الفرن خدت لون حلو كده. ممكن نتأكد من السوا بتاعها، نقسم واحدة كده ونشوفها من النص مستوية. لو مستوية يبقى حلو كده، مش مستوية نخليها تكمل. بعد ما سيبنا البسكوت فترة وبرد خالص، ما ينفعش نحشيه وهو سخن. هجيب المكسرات. انا جبت عندي مكسرات فرمتها، وعندي فرماسيل، وعندي جوز هند. طب هنحشي بايه؟ في ناس بتحب تحشي بالمربى. تمام. المربى بتطر البسكوتة شوية. لو انتوا حابين البسكوتة تفضل ناشفة ومقرمشة معاكوا طول الوقت يبقى تستغنوا عن المربى. يا تحشوا نوتيلا، يا اما تسيحوا شوية شوكولاتة خام وتحشوا بيهم. انا هنا فضلت احشي بالنوتيلا. جبت النوتيلا وجبت البسكوت، بحط حتة نوتيلا في النص وبضم البسكوتين على بعض. ولازم نزود شوية عشان الحشوة تطلع برا، عشان المكسرات او الفرماسيل يمسك فيها من بره. وهبتدي احشي وازينها بالشكل اللي انتوا شايفينه كده. وهعمل الكمية كلها وارجع لكم. بعد ما خلصت كل الكمية وزينتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، شكلها حلو خالص. لو وصلتوا معايا لحد هنا والفيديو عجبكم اعملوا لنا لايك واشتركوا في القناة. فعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. شيروا الفيديو لاصحابكم عشان الكل يستفاد.
علقونا لو بكلمة واحدة، يهمنا رأيكم. اشوفكم على خير، باي باي. صباح الخير او مساء الخير على حسب الوقت اللي هيوصل لكم في الفيديو. مكملين طبعا مع بعض سلسلة النواعم بتاع العيد، والنهاردة هنعمل مع بعض البسكوت، وهنعمله بالقمع وكمان بالمكنة، عشان اللي عنده مكنة وعايز يشتغل بيها، والاتنين بيدونا نتيجة حلوة قوي. يلا تعالوا احنا نشوف المقادير معانا والطريقة. معايا المقادير: كوبايتين زبدة او سمنة، انا حاطة كوباية زبدة وكوباية سمنة، كيلو دقيق، ربع كوباية لبن، كوبايتين سكر بودر، 5 بيضات، معلقتين نشا وفانيليا، ومعلقة صغيرة نشادر. عند الزبدة طبعا حتى لو هي بدرجة حرارة المكان برضو بتبقى متماسكة في الخلاط، مش بيمشي فيها كويس، فهسيحها شوية بالشوكة، وبعد كده اجيب المضرب الكهربائي واضربها شوية لحد ما لونها يبقى فاتح وقوامها يتقل معايا شوية. هضرب شوية في السمنة لوحدها لحد ما تضاعف حجمها ولونها يبقى فاتح وكريمية كده. هنزل عليها السكر واقلب السكر، هنزل السكر كمية السكر كلها الكوبايتين، واقلبهم كويس بالسباتولا عشان السكر ما يطرش في وشنا واحنا بنضربه بالمضرب. اقلبه كويس كده، وبعد كده افضل اضرب فيها شوية حلوين لحد ما السكر يدوب معانا والسمنة مع السكر تبقى كريمية. انا ضربت شوية لحد ما وصلت للنتيجة دي، السكر داب كويس معايا، وبقت الخليط بقى عندي زي الكريمة اللي بنزين بها الحلويات. هجيب ال5 بيضات وهحط عليهم معلقة فانيليا، وانزل ببيضة واحدة، وبعدين اقلبها كويس، واول ما تختفي في الخليط احط البيضة التانية. تمام لحد ما اخلص ال5 بيضات بالطريقة دي. احط البيضة واضرب شوية تختفي، احط اللي بعدها على طول لحد ما اخلصهم كلهم بنفس الطريقة دي. بعد ما خلطت البيض مع المكونات اللي عندي السمنة والسكر، هجيب معلقة صغيرة نشادر ادوبها مع ربع كوباية اللبن، وهنزلها على الخليط واضربها اضرب شوية بالمضرب الكهربائي لحد ما اللبن يختلط بالمكونات اللي معايا. هبتدي بقى انخل الدقيق شوية بشوية واقلب بالسباتولا. انا حطيت شوية دقيق وبعد كده هحط معلقتين النشا واقلب، يعني كل ما احط شوية دقيق ابتدي اقلبهم لحد ما يختلطوا مع بعضيهم. هحط كمان، انا هنا حطيت معلقة ونص كاسترد، ده بيعزز لي اللون، يعني لو مش عايزين تحطوا عادي مفيش مشاكل. هبتدي بقى الم العجين بايدي عشان الاسباتولا تقل على الاسباتولا، مش هعرف الم بيها. هبتدي بقى الم بايدي، وانا مش بعجن، انا بلم بس. بكمل باقي الدقيق معايا، ده اخر حاجة في الدقيق، وبلم بقى العجين لم كده، مش بعجن خالص، ده البسكوت مش بيتعجن. وده شكل العجينة بعد ما لميتها كده وبقت حلوة طرية. يا دوب كيلو الدقيق على قد المقادير اللي انا عاملاها. العجينة طرية وحلوة، تنفع اعملها اشكلها بالقمع، وتنفع اعملها في المكنة. وهوريكم كمان انا هعمل شوية بالقمع وشوية بالمكنة. خدت حتة عجينة وحطيت عليها معلقة كاكاو. وده شكل البسكوت بتاع المكنة، طالع حلو برضو وشكله حلو. والمكنة فيها كذا رسمة، يعني الرسمة اللي انتوا تحبوا تشتغلوا بيها اشتغلوا بيها، رسمتها حلوة، اللي عنده المكنة يشتغل بيها. هي بتنزل عجين معايا من الجنب عشان انا مش مكبرة يعني مش حاطة الموس كله، او مش واخدة الرسمة كلها عشان صبع البسكوت ما يبقاش عريض قوي، تديني الرسمة الحلوة دي. وهشكل كمان من العجينة البني،
شوية برضو بالقمع، وهعمل منها في المكنة. العجينة بتتشكل معايا يعني كويس، ما فيهاش اي صعوبة، حتى لو بالقمع والقمع صغير في ايدي ما فيش اي صعوبة. شكلها حلو قوي، ما يعني عجينة مرنة وحلوة. هبتدي اشكل بالقمع الاول. العجينة طرية وسهلة معايا والشكل حلو. هشكل شوية بالقمع وبعد كده هحط المكنة واعمل في المكنة عشان اوريكم. اللي عنده مكنة ممكن يشتغل بالمكنة على طول، واللي ما عندوش مكنة ممكن يشتري القمع الصغير ده ويشكل بيه العجينة على طول، برضو سهل وحلو في التشكيل. بشكل بالطريقة دي. وده شكل الصواني بعد ما مليتها. انا عملت صينيتين بالقمع وهوريكم بالمكنة كمان. وده شكل البسكوت بعد ما طلع من الفرن. نسيت اصوره في الصواني، بيطلع جميل كده. بيتخبز على درجة حرارة 180 درجة. ده بسكوت المكنة. والالوان دي طبعا ده حرية شخصية، ممكن ما تعملوش الوان، تعملوه كله لون واحد. والتاني ده بتاع القمع اللي عملناه في الاول. طلع بسكوتة جميلة وناعمة وحلوة. يا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير واشتراك في القناة. اشوفكم على خير. باي.